هز. هز بسم الله. هز هز. هادو اللي كاينين بجوج ياك ديال اللحم. هذا هذاك الدجاج. ديال زويتينات ديال. السلام عليكم ومرحبا بكم معايا مره اخرى في فيديو جديد في قناه مطبخ الحادقات. اليوم ان شاء الله في هذا الفيديو كيف ما كتشوفوا غندير معكم واحد الجوله في احضان الطبيعه. درت واحد الخرجه للواد المالح وقلت علاش لا ما نصورش معكم لان المناظر كانت خلابه. الطريق تبارك الله وصل عندي ما نقولش لكم كيف ما كتشوفوا، يعني الطبيعه رائعه مع هاد الشتيوه اللي صبات تبارك الله وصل عندي ما شاء الله. فيديو كيستحق المشاهده، نتمنى تتبعوا معايا الفيديو حتى الاخير وفرجه ممتعه. ما تنسوش ديروا جيم وتبارطاجيو الا عجبكم، وبصحه وراحه وشكرا. والمدد المدد يا رسول الله، واسقينا بالمدد يا حبيب الله. والمدد المدد يا رسول الله، واسقينا بالمدد يا حبيب الله. اللهم صل على المصطفى حبيبنا محمد عليه السلام. اللهم صل على المصطفى حبيبنا محمد على. والمدد المدد يا رسول الله، واسقينا بالمدد يا حبيب الله. والمدد المدد يا رسول الله، واسقينا بالمدد يا حبيب الله. اللهم صل على المصطفى حبيبنا محمد عليه السلام. اللهم صل على المصطفى حبيبنا محمد عليه السلام. اللهم صل على المصطفى حبيبنا محمد على. والمدد المدد يا رسول الله، واسقينا بالمدد يا حبيب الله. والمدد المدد يا رسول الله، واسقينا بالمدد يا حبيب الله. اللهم صل على المصطفى حبيبنا محمد عليه السلام. اللهم صل على المصطفى حبيبنا محمد على. والمدد المدد يا رسول الله، واسقينا بالمدد يا حبيب الله. والمدد المدد يا رسول الله، واسقينا بالمدد يا حبيب الله. اللهم صل على المصطفى حبيبنا محمد عليه السلام. اللهم صل على المصطفى حبيبنا محمد على. والمدد المدد يا رسول الله، واسقينا بالمدد يا حبيب الله. والمدد المدد يا رسول الله، واسقينا بالمدد يا حبيب الله. الله